المشهد اللي قدامي زي ما تخيلته بالظبط لما كلمني محمد الجبالي وقال لي عايزين نعمل أمسية في قاعة قرطبة للفنون التشكيلية. الحقيقة كلمة قاعة، كلمة فنون تشكيلية، كلمة قرطبة يعني كلهم على بعض كده أوحوا لي بأنه هناك جلسة حميمة. هي جلسة في اللغة العربية يا أستاذ محمد صح؟ مش كده جلسة على حد من صوت العرب بنخاف نقول جلسة الاثنين صح الفتح والكسر. فيعني هي الحقيقة يعني فرصة بالنسبة لي لأنه أقول لكم على سر إنه كتير قوي الأمسيات اللي فيها جمهور عريض زكي خالد مش عايز اقطعك. الشاعر الجميل خالد محفوظ. يعني كتير قوي الأمسيات اللي فيها جمهور يعني أعداده كبيرة بتفرض على الشاعر اختيارات معينة من شعره، وهي الحاجات اللي لازم تاخد سكسين وحاجات كده يعني وحاجات حراقة تهز الجمهور وشيء من هذا القبيل. وده الحقيقة بيظلم قصائد كتير الواحد بيكتبها ويعني بيتوفر فيها بعد الذات أكثر من الموضوع، بيضطر يهجرها في هذه الأمسيات. فأنا يعني جاي وأنا هدف خبيث جوايا إن أنا يعني إيه أقرأ معكم بعض هذه القصائد شخصيا بتوحشني يعني لأن بعض كتير فترات طويلة ما قلتهاش. نعم. احنا عايزين جلسه المسافات بالظبط. فهبتدي ب ثلاث قصائد أنا كتبتهم تحت عنوان ثلاثية قبل السفر. الأولى فيهم اسمها بين القصرين. انتي وانا ومدينة كانت مؤمنة، قلبك كأنه الحزن وكأنه الحليب، وعينيكي رغم الألم بتريح الشوق الغريب. مين اللي كان راصد براعم حبنا؟ يا هل ترى عيون القمر ولا الفراق؟ منقوش ولسه ما شفتنيش على السبيل والمشربية، مهزوم ولسه ما حسيتيش جرح البراءة والبطولة، عالي كأني باب فتوح، مجروح كأني طفل ما قبلش الطفولة. دهب المعز ما يعزنيش، سيف المعز ما يهزنيش، مدام هموت وارجع أعيش نقشة صدف في إيدين صنايعي ما يغتنيش إلا إذا الفن اغتنى. أنتي وأنا ومدينة كانت مؤمنة، قطعت مياهي من سنين وتوهتني في الحنين، منقوش وبنقش بالصدف. يا نمنمة عشقي نمى، عمري انتمى، وشاكوشي دقدق كيفما قلبي أراد. فكأنما النور بيفلت من العمى والأرض أطيب من السما، وكأنما أظهرت إنك مغرم عاشق كأني الفجر
ورحيلك هوان، وفتحت عيني في الميدان ما لقيتش إلا الضلمة صاحية ما لقيتش إلا الضلمة صاحية عاشق كأن الفجر ورحيلك هوان، وفتحت إيدي في الميدان ما لقيتش إلا الضلمة صاحية ومشرعة. وقفوا الجهات الأربعة يتأملوا العودة إلى يتعجلوا الرحلة مع. شافوا عينيك بتبتسم لكن إيديك مودعة، وجريت كأن الفجر ورحيلك هوان، وفتحت عيني في الميدان ما لقيتش إلا الضلمة صاحية ومعلنة، ومدينة كانت مؤمنة. الرفض نور، مسامير عدم داخلة في عيني، وفوق كتافي مهراجة. قال لي الخضوع محتاج لدليل، اضرب سلام تعظيم للفيل. الرفض نور، جريت مع نمل سليمان ودبت في عطر الياسمين. حفظنا كل وصايا الرب، رجمونا في سفر التكوين. في برج بابل كنا دعاء، أسرونا في حرب الطواحين، وباعونا في كل الأسواق. ولا اجتمعنا في أيها دين، نجيتي ويا سفينة نوح، وغرقت يومها مع الغارقين. في تاج محل بنتلك سور. آسف. الرفض نور، جريت مع نمل سليمان ودبت في عطر الياسمين. حفظنا كل وصايا الرب، رجمونا في سفر التكوين. في برج بابل كنا دعاء، أسرونا في حرب الطواحين، وباعونا في كل الأسواق. ولا اجتمعنا في أيها دين، نجيت ويا سفينة نوح، وغرقت يومها مع الغرقين. صحيت مع أصحاب الكهف، وشمت صورتك في الشرايين. في تاج محل بنتلك سور، وفتحت طاقة في سور الصين. وشربت من دار الأرقم، وأنكروني الحواريين. أشيل زمان وأحط زمان، وكل مغرق في الحرمان أنادي على آخر عنوان. يا قاهرة القهر يمين، لقيت عينيكي حقيقة وضي. اسمي جمال أو اسمك مي، هنود فقارة في نفس العصر، حتى انسكننا في غير الحي. وكفاية يا حبة عيني، مسامير عدم داخلة في عيني، وفوق كتافي مهراجة. على الخضوع محتاج لدليل، أضرب سلام تعظيم للفيل. أنا في هواكي، القصيدة الثالثة من الثلاثية. أنا في هواكي لجأت للتنجيم، شفت القطر يا وتر عاصي على التنسيم. أنا في هواكي لجأت للتنجيم، شفت القطر يا وتر عاصي على التأسيم. شقيت بحار السحر بعصايتي، وكأني لسه في البراري كليم. وهربت بالشخشيخة لأصبح زيها، وكأني لسه في الحواري يتيم. عيني الودودة راية العصيان، قلبي المعاند راية التسليم. أنا في هواكي، أنا في رضاكي لجأت للشيطان. طمع في حبك بدل الأوطان، سكنني قصر الشوق واستوطن الغفران. أنا في غناكي هربت من المواويل، لما الأصيل انصعر
وهب فيا النيل، جريت وصوتي انشرخ في غابة الإنكار، بحر الأيادي صرخ، حاسب من الإبحار، جبل العيون شدني، أنا تهت في السراديب، دمعك بيشفي كل ليلة طبيب، إيدك بتقتل كل فجر حبيب، الموت حضر جثتي، يكفى بقى تعذيب، عدي في دمي بهداوة وانسلخي من الشريان، وافتكري عز الأسى، أنا كنت جسر حنان، أنا كنت سقف زمان في عشة المظاليم، أنا في هواكي لجأت للتنجيم وعملت لك عمل المحبة حجاب، وقريت في كفي يطول العمر بالإنجاب، وفتحت مندل أشوف اللي انسرق عمري ولا الوليد اللي لسه عينه على الأبواب، ولا الوليد اللي سيفه يدي الرمل عنوانها، لقيتنا جوه جنينة نضحك لرمانها والقهوة تضحك علينا، جوه فنجانها قدامنا سكة سفر يمكن ما نرجعهاش، قدامنا سكة فرح يمكن هنحزنها. بديلا من تدانينا وناب عن طيب لقيانا، تجافينا أضحى التنائي، بديلا من تدانينا وناب عن طيب لقيانا، تجافينا. صحرات العرب حافظ بحور شعرنا، مهد القصايد هنا، واسمع لأهل النبض، واهتز للمواويل وموشح الأندلس، أبو حس حلو جميل. رسول الجامعة فلقيت النخل مطاطي لحد الأرض، والطلبة بيحبوا في بعض، وحديقة حيوان الجيزة خارجة مظاهرة، فرت من عين الصورة رنت على الأسفلت، حلم يتيم اتبعتر مني اتدحرج تحت الكوبري، كشك حراسة عسكري مصري مهوش سليمان، ولا كان خاطر مرة في باله يسأل نفسه هو بيحرس ايه على النيل، الحبيبة ولا الكوبري ولا المبنى العالي ياه، ولا العلم اللي بيرفرف فوق المبنى فوق الكوبري فوق النيل فوق الجامعة فوق النخل، لما النخل الحزن حناه وطى يداري كسوفه وعجزه في حضن الأرض، والطلبة لساهم بيحبوا في بعض، وحديقة حيوان الجيزة خارجة مظاهرة، افرش جرانين على النيل، سبل عينه ربط رجله، حط شماله تحت يمينه. في قصيدة صغيرة اسمها شارع مغلق. ويبقى قصيدة طويلة معانا عشان لا ما تضحكش علينا بالصوت. تقول شبهك حطامك يوم ما دمعك غطى في العين ابتسامك، وانهزامك كان أمامك كالإمام، تحسب الخطوة في طريقك ما تلاقيش بيبل ريقك غير خيالك في الزحام، كسروا فيك حتى ضلك، واللي فاضل ليك يضلك، واللي من عمرك في ضلك شيء بيشبه الانهزام، ياللي تاه في الزحمة صوتك وانت قال مستني موتك، ليه مدام هتموت يفوتك تمشي خطوة للأمام. الله الله. بصمتك وحدك، واقفل ستار الزحمة واتمتع بلحدك. شوفك يا نبي يلي بلادك بعيدة فيها أحمد وحميدة، حميدة جابت إنسان ضحكته كانت أوطان، والأوطان كانت صاحية بتغني داير الناحية، بدوي وشامي ومغربي،
فين اشوفك يا نبي يا اللي بلادك بعيده فيها احمد وحميده حميده يا ليالي وفي ليله سواد غشنا عبد الاسياد وتمشى على المشايه خطفوا تراسه النجمايه والنجمه لها 6 نيال مغروسه في عين الاحباب النجمه لها 6 نيال مغروسه في عين الاحباب حب الشايب بنوته نارت زور الكتكوته والكتكوته في بلدنا زياها زي المدنه صدقها ساعه ما تقول الصابي خد عمر الغول تسلم ايدين الصابي وفين اشوفك. حبيت حجر وانا قلبي رشيد ترجمت احزانك زغاريد ضميت قمر وضلوع هلال مين اللي قال الهوى تنهيد خايف عليك من الحساد انا المسافر من غير زاد ابويا مات ومليش اولاد وامي الحزينه اسمها تغريد واما لمحتك وسط زحام فوق السما وتحت الاقدام صرخت نادي على الحكام ما لقيتش الا اسامي عبيد. العصر مش عصر ابراهيم العصر عصرك يا نيران فكوني حر وكوني حر وكوني حي على الطوفان. العصر مش عصر ابراهيم العصر عصرك يا نيران فكوني حر وكوني حر وكوني حي على الطوفان. كوني الضياء للانبياء اللي انتهت في الجنه سيره سعدهم واللي ابتدت على الارض رحله مجدهم هجروا الارائك والنعيم المصيده لكل سيد ضحوا بيا بدون معيد شفت لحمي في ايد جيراننا نفسي ادخل اي جنه يا سناء يا بنت عمري جددي البركان في جمري انهدمت ولسه بنا نفسي ادخل اي جنه افتحي سهولك انولك وانتشب لحظه وصولك زي ما الكروان تمنى يا حبيبتي زغرتي وهيصي ولعلتي وبلاش تتمسكي بالماضي لا تسقطي ولا تقفزيش لبكره بعدين تتلخبطي خليكي اوسطيه في الشرق الاوسطي. درسي الاول يا وزه كله انس وملذه لو جالك ضيف في غزه قبليه وتبسطي خليكي اوسطيه في الشرق الاوسطي. عروبه ايه يا شاب ده احنا في زمن المحبه ليه حسنك يستخبى والزبده والمربى عايزينك تنهضي وتبقي اوسطيه في الشرق الاوسطي. الفتره الجايه لظهرت حتى ولو مت او انهرت الحاكم هو ومين غيره مين يملك في الحكم مهارته الفترة الجاية ظهرته. العبيد اللي عاشوا قبل الإسلام ما يظهر عاشوا في الجزيرة العربية قبل ظهور الإسلام ولا طير أبابيل ولا نور قنديل ولا شيء هيحوش أبرهة والفيل. النيل موجود ولا أي دليل عن نبي مولود. المؤمن واقع في الأخدود والحاكم ست أو النمرود. المشهد واقف زي ما كان لا سمعنا أذان ولا شفنا سجود. النبي ما ظهرش بس المفروض يظهر برسالة من المعبود. لسان عبيد والعصر جحود والخير مطرود من أرض الخير والفطرة بتبني الشعر عمود. ولا ابن خليل ولا عين معروض والحج طواف بين الأصنام والروم حاطين
على أرض الشام، والفرس نيرانهم على الأعلام